السلام عليكم. إذن هذا الفيديو هو خاص لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي وبالضبط لسكسيون انترناسيونال. إذن غادي نشوفوا فيه واحد النموذج ديال الفرد الثالث بالنسبة للدورة الأولى، سي لو دوفوار سورفيي نيميرو 3 اللي هو خاص بالدرسين ديال اكسيون دي سوليسيون اسيد بازيك سور لي كيلكو ميتو و الدرس ديال تيست ديدونتيفيكاسيون دو كيلكو زيون. اذا قبل ما تبداو تشوفوا هاد النموذج ونشوفوا مع بعض يعني الاجوبه، يعني ضروري تكون قاري هاد لي دو كور وفاهمهم مزيان، يعني باش تستافد من هاد النموذج ديال الفرد. قبل ما نبداو التصحيح راه غادي نخلي لكم هاد لو دوفوار لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون، يعني اللي بغا يخرجوا قبل ما يشوف التصحيح ديالو. ندوزو l'exercice 1. Complétez les phrases suivantes. La solution de soude réagit avec les métaux et. Alors هنايا راه في الدرس ديال اكسيون دي سوليسيون اسيد بازيك. اذا هنايا في داك الدرس شنو خاصنا نكونوا عارفين؟ خاصنا نكونوا عارفين هاد لا سوليسيون دو سود ولا ليدروكسيد دو صوديوم على من كيأثر وعلى من ما كيأثرش، ونفس الشيء بالنسبه لاسيد كلوريدريك. اذا شفنا بان هاد لا سوليسيون دو سود هو كيأثر على يعني على الالومنيوم والزنك وما كيأثرش على لو فير اي لو كويفر. وبالتالي اذا لا سوليسيون غياجي، فاش كنقولوا غياجي يعني يتفاعل، يعني راه هي كيأثر نيت على هاد لي ميتو. اذا لي ميتو اللي كيأثر عليهم هاد لا سوليسيون دو سود شكون هما؟ قلنا هو الزنك et l'aluminium. Mais ne réagit pas، يعني هو لا يتفاعل مع le cuivre et le fer. العكس ديال لاسيد كلوريدريك، يعني واخا ما عطاوناش هنايا منها اننا نراجعوا الدروس ديالنا، يعني كون عطاونا هنايا لاسيد كلوريدريك هو réagit avec le zinc ou l'aluminium et le fer et ne réagit pas avec le cuivre. دوزو الجملة الثانية. les ions sont mis en évidence grâce au test du nitrate d'argent. يعني فاش كنزيدوا هاد لو نيترات دارجون على من كيكشف لينا؟ اذا هو شفنا في الدرس بانه كيكشف لينا على لي زيون دو كلورور. اذا لي زيون دو كلورور ولا نكتب انا هنايا سي ان موان. il se forme un blanc qui noircit à la lumière. يعني فاش كنزيدوا هاد نيترات دارجون شنو كيتكون لينا؟ اذا شفنا بان في الدرس كيتكون لينا واحد الراسب اللي سميناه بريسيبيتي. الراسب بالفرنسيه هي بريسيبيتي. ابيض اللي هو لا عرضناه للشمس يعني ولا للضوء هو كيبدا كيكحل. اذا بلون كي نوارسي على لوميير. دو ريليي بار اون فلاش. عندي هنايا لا كولور، هنايا لو نو. الا شفنا هنايا هادو دي بريسيبيتي يعني راهم واحد رواسب اللي كيتكونوا، وهنايا الفورمول ديالهم. اذا هنا باش ندير هاد لي فلاش اول حاجه نبدا بهاد لا كولور الوسطانيه لان هي اللي عاطيني فيها الاسم. من بعد عاد انا نعرف اللون ديال هاد البريسيبيتي ومن بعد نعرف الفورمول ديالو. اذا مثلا نبداو بهيدروكسيد دو كويفر. شفنا في الدرس بان هاد ليدروكسيد دو كويفر اللي كيتكون فاش كنضيفوا لا سود على شي سوليسيون فيه لي زيون دو كويفر شنو كيتكون لي؟ كيتكون هاد ليدروكسيد دو كويفر، يعني هذا الراسب هذا اللي شنو اللون ديالو؟ شفنا بان اللون ديالو هو ازرق يعني بلو. وشنو غادي تكون لا فورمول ديالو؟ اذا فيه ليدروكسيد والكويفر. اذا ها هي كنمشيو الفورمول اللي فيها الكويفر وليدروكسيد. اذا كنديروا الفلاش هنا هيدروكسيد دو فير 2. اذا حنا شفنا بالدرس بان هذا البريسيبيتي اللي كيتكون فاش كنضيفوه قلنا لا سود على دي سوليسيون اللي فيهم لي زيون دو فير اف او دو بلس. اذا شفنا بان اللون ديالو هاد فير هاد دو فير 2 يعني اللون ديالو شفنا بان فير وكيختلف على ليدروكسيد دو فير 3. بما ان هنايا 2 يعني خصني نشوف لو فير وهنايا 2. اذا لا فلاش غتكون لهاد الجهه.
l'hydroxyde d'aluminium. إذا الهيدروكسيد دالومنيوم غنمشي بعدا الفورمول ديالو، ها هو الالومنيوم. إذا هنايا وبالنسبة للون ديالو شفنا بأنه بلون. إذا راه هادشي غير الكور، يعني إلا كنتي ضابط الكور ديالك راه ما كاينش شي أسئلة غادي تخرج على داكشي اللي شفتو. هيدروكسيد دو فير 3. إذا شفنا بأن الهيدروكسيد دو فير 3 لا كولور ديالو هو داك لا كولور د لا روي، يعني عنده داك اللون ديال الصدى، نقدروا نقولوا مارون ولا روج بريك، يعني داك اللون اللي قريب اللون ديال الصدى. كلورور ونشوفوا الفورمول ديالو، يعني دو فير 3. لان خصني نلقاه هنايا، وبالتالي هنا راه كاين واحد الغلط، هنايا راه 3 لان كاين 2. اذا هنا دو فير 3 خصني نشوف هنايا 3. شنو بقى لي؟ كلورور دارجون. اذا كلورور دارجون فيه الكلور وفيه لارجون. لارجون هي الفضه اللي هي اجي، وبالتالي هذه هي لا فورمول ديالو. وبالنسبه الكولور سي بلون كي نوارسي على لوميير، هي اللي شفناها هنايا. 3. quel est le réactif utilisé pour tester les ions métalliques en solution؟ يعني هنايا طلبوا منا شكون هو هذا المتفاعل اللي كنزيدوه على لي سوليوشن باش نكشفوا على لي زيون ميتاليك. اذا لي زيون ميتاليك هما لي زيون اللي عطاهم لينا مثلا لو فير ولا دي ميتو، يعني اللي عطاوهم لينا دي ميتو. لي ميتو اللي شفنا هو لو فير اف او، الالومنيوم، الزنك، الكويفر. اذا هادو هما اللي شفنا في الدرس. هادو كنسميوهم دي ميتو، ولي زيون ميتاليك هما لي زيون اللي ناتجين على هاد لي ميتو هادو. مثلا اف او لو ميتال يعني لو فير، ليون اللي كينتج عليه اف او دو بلس. مثلا سي او كينتج عليه سي او دو بلس. هادو كنسميوهم دي زيون ميتاليك، وهادو دي ميتو. اذا هاد لي زيون ميتاليك باش كنعرفوا راه كاينين في واحد لا سوليوشن، قلنا كنزيدوا لا سوليوشن دو سود ولا la solution d'hydroxyde de sodium. إذا la solution d'hydroxyde de sodium. إذا d'hydroxyde de sodium اللي كنسميوه كذلك لا سود. إذا هذا هو الكاشف ديالنا، يعني لو رياكتيف اللي كيكشف لينا على هاد لي زيون ميتاليك كاملين، ولا كنسميوهم في بعض الحالات دي كاتيون لان كاملين فيهم البلس. Exercice 2. Pour identifier un métal, on verse de l'acide chlorhydrique sur ce métal. Un dégagement gazeux se produit et une solution A. يعني عندي انا هنايا واحد لو ميتال، يعني قد يكون لو فير، لو زنك، الالومنيوم، كويفر اكسيتيرا، ما عارفاش انا شكون. اذا باش نعرفوا شكون هذا هو هاد لو ميتال كنديروا هاد التجارب اللي غنشوفوا دابا. في الاول كنزيد لاسيد كلوريدريك. شنو كنلاحظ؟ بان كاين واحد التكون ديال واحد الغاز، اذا ان ديغاجمون غازو، وكيولي عندي واحد لا سوليوشن ا. اذا هاد لا سوليوشن اللي تكون لي كنسميه سوليوشن ا. وكاين بطبيعه الحال اننا الا قربنا لا فلام كاين واحد ديتوناسيون، يعني كاين واحد يعني واحد انفجار صغير ولا واحد الفرقعه كتوقع. donner le nom de gaz et sa formule chimique. اذا شكون هو هذا لو غاز اللي نتج لينا؟ وحنا كنعرفوا بان لو غاز اللي كيعطينا داك لا ديتوناسيون هو لو ديهيدروجين. اذا لو غاز لو نون ديالو سي ديهيدروجين. و لا فورمول ديالو سي بما ان فيه الهيدروجين وهاد دي كتعني جوج، يعني H2. هذا هو لو غاز. alors on filtre la solution A. اذا داك لا سوليوشن اللي لقيناها يعني كنصفيوها وكناخذوها كنقسموها لجوج، puis on la sépare dans deux tubes à essai. يعني داك لا سوليوشن اللي لقيناها كنقسموها لجوج على جوج ديال لي تيوب. شنو كنديرو في لو تيوب نيميرو 1؟ كنزيدو على هاد لا سوليوشن نيترات دارجون. شنو كنلاحظوا؟ كيتكون واحد البريسيبيتي بلون كي نوارسي على لوميير.
في لو تيوب 2 شنو كنديرو؟ كنزيدو ليدروكسيد دو صوديوم على هاد لا سوليسيون ا. شنو كيتكون لنا واحد البريسيبيتي فيغ. اذا هذه هي التجربه اللي كنديرو على هاد لا سوليسيون اللي لقينا. 2 donner le nom et la formule de précipité vert. اذا شنو هو هاد البريسيبيتي فيغ؟ حنا شفنا في الدرس بان الا زدنا لا سود على واحد لا سوليسيون تكون لي واحد البريسيبيتي فيغ، راه هاد البريسيبيتي فيغ هو l'hydroxyde de fer. اذا لو نون ديالو هو هيدروكسيد دو فير 2 لانه هو اللي كيكون فيغ. ولا فورمول ديالو اذا نفرقوا ما بين لو نون et la formule. La formule c'est FeOH2. هذا هو le précipité vert اللي تكوننا في هاد le tube 2. 3. Quels ions ont été identifiés dans le tube 1? Alors le tube 1 شنو وقع فيه؟ زدنا نيترات دارجون تكون لي واحد البريسيبيتي بلون. اذا شكون هما لي زيون اللي كنكشفوا عليهم بنيترات دارجون؟ سي لي زيون دو كلوريور. اذا Cl-. Écrire l'équation de précipitation dont هنايا بعدا هاد كاين لي زيون الا قالوا لي لو نو راه خصني نكتب لي زيون دو كلوريور و لا فورمول سي Cl-. اذا هنا ما قالوليش يعني كتبت الفورمول ديالو. 4 écrire l'équation de précipitation dans le tube 1. اذا شنو هي l'équation de précipitation؟ اذا كيتفاعل هاد Cl- مع هاد لي زيون دارجون سي Ag plus باش كيعطيونا هاد البريسيبيتي اللي هو بلون كي نوارسي على لوميير. يعني هاد البريسيبيتي سي لو كلوريور دارجون AgCl. اذا كنديرو هاد الرمز باش نبينو بانه بريسيبيتي. 5 quels ions ont été identifiés dans le tube 2. اذا لو تيوب 2 شنو زدنا ليدروكسيد دو صوديوم عطاوني واحد البريسيبيتي فير. اذا شكون هما لي زيون اللي كاينين هنايا؟ سي Fe2+. Écrire l'équation de précipitation. إذا l'équation de précipitation شكون اللي كيعطيني داك البريسيبيتي؟ سي فاش كيتفاعل سي لا رياكسيون انتر لي زيون Fe2+ مع انه كيتفاعلوا مع الهيدروكسيد او H-. شنو كيعطيوني؟ ولا كنكتب هنايا HO-. شنو كيعطيوني؟ Fe. بما ان هنايا عندي دو شارج بوزيتيف هنا خص تكون دو شارج نيجاتيف وبالتالي سي FeOH2 هو هذا l'hydroxyde de fer 2. 7. Quel est le métal qui peut former l'ion identifié dans le tube 2? إذا لو تيوب 2 شكون هو ليون ايدونتيفيي؟ سي Fe2+. إذا شكون هو لي ميتال اللي قد يعطينا هاد ليون هذا؟ سي لو ميتال دو فير. طبيعة الحال يعني عندي Fe2+, مي قد يكون عطاني هاد لي زيون غير l'atome Fe. c'est le métal de fer Fe. Alors هنايا في 8 écrire l'équation simplifiée de la réaction chimique du métal et l'acide chlorhydrique. اذا هنايا رجعوا لنا للتجربه الاولى. دابا في التجربه الاولى نديرها لكم هنا باش تبان لكم شنو كان عندي. واحد هنايا واحد لو ميتال. هاد لو ميتال ما عرفاش انا شكون. زدنا عليه لاسيد كلوريدريك تكوننا لا سوليسيون ا. هاد لا سوليسيون ا عرفنا بان راه فيه Fe2+ وفيه Cl-. الوغ قالوا لنا هنايا طبيعه الحال شكون هو هاد لو ميتال اللي قد يكون عطانا Fe2+. سي هاد لو ميتال غيكون Fe. سي لو فير. دابا شنو غادي نكتبوا؟ l'équation simplifiée de la réaction chimique de métal يعني ديال هاد لو ميتال Fe مع لاسيد كلورهيدريك. اذا راه شفناها في الكور سي Fe. اذا دابا ما كنبداش بلي زيون كنبدا بلو ميتال Fe بلس لاسيد كلورهيدريك. اذا هنايا نقد نكتب ليكواسيون كامله. يعني شنو كيكون عندي؟ لو فير بلس لاسيد كلورهيدريك اللي هو H++ Cl-. شنو كيعطيني ديجاجمون دان غاز اللي هو ديهيدروجين وكيعطيني واحد لا سوليسيون Fe2+ بلس دو Cl-. اذا كنوازن المعادله هذا هو لو سوليسيون اللي زدنا عليه ليدروكسيد دو صوديوم.
هذه هي ليكواسيون اللي طالبينها مني، ولكن هما طالبين مني ليكواسيون سامبليفي، يعني اللي ما فيهاش هاد سي ال موا، لان قلنا بانه هو ما كيتفاعلش، اذا نقد ما نكتبوش. شنو كيبقى لي؟ اف او بلس 2 اش بلس شنو كتعطيني؟ كتعطيني H2 ديغاجمون دو غاز دو ديهيدروجين بلس لي زيون دو Fe2+، هما اللي كيعطيوني داك لا كولور فيرت لا سوليوشن. اذا هادشي راه غير لو كور ديالكم. Exercice 3. Peut-on différencier une solution de chlorure de zinc d'une solution de chlorure d'aluminium؟ إذا شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا دو سوليوشن، عندي كلورور دو زنك، خصني نكون عارفه نكتب لا فورمول ايونيك ديال لي سوليوشن. مثلا كلورور دو زنك شنو هو زد ان دو بلس، يعني فيه لي زيون دو زنك وفيه الكلورور يعني سي ال موا، بالتالي هنايا دو لان كاين دو شارج بوزيتيف، خص يكون دو شارج نيجاتيف. هذا هو لا سوليوشن دو كلورور دو زنك. وعندي لا سوليوشن دو كلورور d'aluminium. عاوتاني شنو عندي هنايا؟ عندي l'aluminium Al3+، يعني سوليوشن راه فيه دي زيون Al3+ بلس Cl-. بالتالي هنا عندي 3 شارج بوزيتيف، خص تكون عندي 3 شارج نيجاتيف. اذا هذا هما لي فورمول ايونيك، هادو غير باش نعرف شنو كاين في داك لا سوليوشن. اذا شنو السؤال دابا؟ واش نقدروا نفرقوا ما بين هاد لي دو سوليوشن؟ المره الاولى غادي نضيفوا شنو؟ نيترات دارجون. واش نقدروا نفرقوا ما بين هاد لي دو سوليوشن الا زدنا عليهم نيترات دارجون؟ والسؤال الثاني ان الا زدنا عليهم لا سود واش نقدروا نفرقوا، يعني نقول هذا بانه سوليوشن دو كلورور دو زنك وهذا لا سوليوشن دو كلورور d'aluminium. اذا الا استعملنا هاد نيترات دارجون، اذا نيترات دارجون ليش كنستعملوها؟ باش نكشفوا على لي زيون دو كلورور سي ال موا. اذا هنا الا استعملنا نيترات دارجون راه هما بجوج فيهم سي ال موا، وبالتالي ما يمكنش نعرف انا شكون هو كلورور دو زنك وشكون هو الكلورور d'aluminium. اذا هنايا هادي الا زدت نيترات دارجون راه ما يمكنليش نفرق ما بيناتهم. دابا الا زدت لا سوليوشن دو سود، اذا لا سوليوشن دو سود كنعرفوا بانها الا كان في هاد لا سوليوشن لو زنك غيتكون لي واحد البريسيبيتي اللي هو بلون جيلاتينو. الا زدتو على واحد لا سوليوشن اللي فيه Al3+ غيتكون لي واحد يعني واحد بريسيبيتي بلون، وبالتالي ممكن نفرق ما بيناتهم. يعني الا تكون لي واحد لا سوليوشن بلون جيلاتينو كنعرف بان هذاك لا سوليوشن دو كلورور دو زنك، ولا تكون غير بلون يعني كنعرف بان راه هذاك سي لو كلورور d'aluminium. اذا هادشي اللي كتبناه هنايا. Alors on ne peut pas identifier، يعني ما يمكنناش اننا نفرقوا ما بين هاد لي دو سوليوشن par l'ajout de nitrate d'argent, car ce dernier est utilisé pour identifier les ions Cl- qui se trouvent dans les deux solutions. يعني Cl- ما يمكنليش انا نفرق ب Cl- لان فيه كاين في لي سوليوشن بجوج. اما الا زدنا لا سود يعني ليدروكسيد دو صوديوم، هنايا ممكن انني نعرف شكون هو، نفرق ما بين هاد لي دو سوليوشن. اذا وي اون بو ديفيرونسيer les deux solutions par l'ajout d'une solution de soude, car les deux précipités formés ayant des couleurs différentes. مثلا هنايا الا كان عندي لا سوليوشن اللي فيه زد ان دو بلس غتكون لي هاد البريسيبيتي هذا اللي عنده لا كولور بلون جيلاتينو. جيلاتينو قلنا داك البياض ديالو يعني ماشي كلير، يعني بحال اللي مضبب داك البياض ديالو. وكان ولا بقينا كنزيدوا هاد لا سود كيبقى يختفي هاد البريسيبيت. داكشي علاش كنفرقوا على هاد البريسيبيتي اللي كيتكونوا لي Al3+ اللي كيكون بلون، يعني كيكون هو بلون كلير. اذا هذا